مشارف الهضاب
مزنر بالغيم والضباب. خلية هانئة سعيدة، لا تحسبي أن السعادة في الجمال وفي البهاء، قد تختبي الآلام يا سلمى بأثواب الهناء، ويطل لن تعرفي ما في جمالي من شقاء أو هناء. اسألي التلال، اسألي الجبال، إنما السعادة ليست في الجمال. ليست في الجمال، هل للسعادة من مقر؟ يغاب قل إن كنت تدري، يا هل ترى في أي أرض ينبوعها الفياض يجري؟ من هنا في أرضنا؟ من على دروبنا؟ إنني سلمى ابنة البستان، وأنت من يا صاحب السلطان؟ أنا إله القوة، الدائم الفتوة، جوادي المجنح في كل أفق يسبح، فوق الربال قصر يرتد عنه النسر، قهرت كل الأرض فالنصر حيث أمضي. أنت إله القوة، أنت العظيم السطوة، ترهبك الأسود، أنت إذن سعيد. تظنين أن المنى في الفخار، وأن السعادة في الانتصار، ظنونك يا أخت هادي سراب، فما النصر إلا وليد الدمار. وحين نقاتل حين نثور، نكون عبيدا لأدنى الشرور، فعند العصافير صف جميل، وأمن تحن إليه النسور. فاسألي يا غادة عند كل ربوة، إنما السعادة ما هي في القوة، ما هي في القوة، ما هي في القوة.
ينبوعها الفياض يجري. من على دروبنا إنني سلمى ابنة البستان وأنت من يا أروع الغواني إلهة المال التي تسكن في قصر عجب جناته ورد وتفاح وتين وعنب في ملتقى الأنهار قصر الحلو مرفوع القباب أسواره من فضة أبراجه من إلهة المال التي تسكن في الأرض البعيدة لا ينفذ الفقر إلى جناتها الجزل الفريدة ولا يحل البرد في دفء ليس في الأسواب كل الابتهاج لا ولا في المال كل المطمع هل ترى نلبس فوق الاحتياج أم ترى نأكل فوق الشبع اسأل الدلال اسأل الجبال.